السلام عليكم الشيرات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية، تكونوا لاباس. انا ça va الحمد لله. مرحبا بكم حبيباتي في فيديو جديدة لنهار اليوم. اليوم راح نشارك معكم، هذا اول يوم ليا من صيام شهر رجب. ربي يتقبل منا ويتقبل منكم جميعا يا رب العالمين. كما راكم تشوفوا البنات، غادي نبدا يعني فطوري على بكري، كما نقولوا الحشا، كما نقولوا، فهمتوا؟ غادي نبداه على بكري البنات. شوفوا لهنا راني جبت الصدر تاع الدجاج هكا باش نرحيه. راني باغية الطاجين الزيتون ب les boules هكا تاع الدجاج وكاع، يجي بزاف بنين. وشوفوا البنات، البارح كنت درت لهم الحريره، ايا وهذا اللحم جبدته حطيته في الطبسي، قلت باش نفتو، alors نسيت ما فتته لهمش البارح في الحريره. ايا ربي كاتبه لليوم ندير به كاش مملحات ان شاء الله. المهم الحريره راهي عندي شويه، parce que قلت لكم البارح درت لهم الحريره وخليت روحي شويه، دايرة حسابي بلي غادي نصوم اليوم الخميس. المهم راني درت الزيتون تاعي يغلى، وهذه العظمة اللي كنت قلعت منها البنات اللحم تاع الدجاج هي خليتها لهنا تتقلى. صاي الشيرات، اي بقاو معايا نكملوا، كيما نقولوا نكملوا الروتين تاعنا مع بعض. ما تنسوش البنات ديروا لنا j'aime la vidéo. شوفوا الشيرات، درت الدجاج نتاعي رحيته هو الاول، وحطيت معاهم لهنايا فص تاع الثوم هاوينه، المعدنوس. بالنسبة للتوابل البنات، حطيت فلفل اسود، شوية كركم، شوية تابل تاع الدجاج، شوية سكينجبير، وشوية تاع الفلفله حمراء حبيباتي. ودوك نزيد لها مغرف تاع la chapelure، نرحيهم كامل مع بعضهم. وحطيت لها شوية تاع الزيت. صاي البنات، ايوا دوك نرحيهم كامل مع بعضهم ونشكلهم كرات. الشيرات، كما راكم تشوفوا راني رميت لهنايا الزيتون تاعي، غادي ندير التوابل. شوفوا البنات، شريت التوابل جدد، شنقول لكم واحد الريحة نقسم بالله يا البنات غير ريحه رمضان، ريحه راس الحانوت. شريتها جديد البنات. شوفوا surtout الفلفله الحمراء، شوفوا كيفاش دايرة ما شاء الله. واحد التوابل اللي يبيعهم هذا زعما كاينه، الله يبارك. donc غادي ندير غير les épices لهنايا في الطاجين البنات. ندير فلفل اسود، الكركم، شوية برك تاع الفلفله الحمراء البنات، والسكنجبير، هذا ما ندير في والشويه تاع القرفه عود البنات. ايوا ونخلي الطاجين تاعي يطيب، يجي ما شاء الله حسن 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 البنات. شوفوا الشيرات، لهنا هذاك الدجاج اللي قلت لكم راه عندي، هذاك رحيته كما راكم تشوفوا، هاوليك لهنا رحيته في ال hachoir، شوفوا كيفاش يجي. ايا ورابيت عليه لهنايا الفرماج. ايوا راني نغلي لهنايا في الراوز البنات باش نخلطهم كامل مع بعضهم، نزيدهم شوية تاع التوابل. ايا وندير له ثاني شوية تاع الاخر الزيتون الاخضر ثاني، نقطعه ونعمر بهم المملحات. ايا نروح معايا الزينات نتاعي نوجدوا هاد العجينة تاع المملحات. كما راكم تشوفوا في الزلافه نتاعي حطيت بياض البيضة والصفار، راح نحتفظوا به باش نطلو به المملحات نتاعنا. عندي لهنايا كاس تاع حليب يكون دافي، مغرف كبيرة تاع الخميره تاع العجين مع نص مغرف كبيرة تاع السكر. نخلط كامل هاد المكونات مع بعضهم ونغطيهم بسربيته ونخليهم يتفاعلوا. بعد ما تفاعلوا لي لهنايا نعاود نرجع لها ونحط لها نص كاس تاع الزيت كما راكم تشوفوا، نفس الكاس اللي كيلت به الحليب البنات. ومن بعد كينا نبدا نحط لها لهنا في الفرينه، نحط لها نص مغرف صغيرة تاع الخميره تاع الكاطو، وندير لها كذلك مغرف صغيرة تاع الملح. بالنسبة لحبيباتي للملح، ما تكونش مغرف يعني مملوءة بزاف، غير شوية، والملح يبقى عينكم هي ميزانكم. نجمعوا العجينة نتاعنا بالفرينه كما راكم تشوفوا حتى نتحصلوا على عجينه تكون طرية وتكون تتلاصق نوعا ما، ولكن ما تتلاصقش لهذيك الدرجة الكبيرة، يعني تكون طرية وتكون شابه كما راكم تشوفوا معايا. بعدها البنات يعني راح نعجنها عجنه خفيفة خفيفة، ماشي بزاف، كما نقولوا شوية قسمه ترطاب لنا هذيك العجينة نتاعنا. هذا ما كان. هاوليك شوفوا الطريقة كيفاش حبيباتي. ومن بعد كينا راح نغطيها بسربيته ونعاود نخليها تريح العجينة نتاعي. لهنا بعد ما ريحت لي رايحة نهبط لها الخمور نتاعها، ومن بعد كينا نبدا نقسم فيها على كرات. يعني انا قسمتها على ثلاث كرات، وكل كره يعني شدرت بها. شوفوا انا الاولى كنت باغية نديرهم كامل les chaussons صغار كيما هكا. ايا ومن بعد كينا كي بديت كيما نقولوا كي قلحت، واه قلت والو انا هذه ما تسلكنيش البنات. ايا خدمت غير ربعه صغار البنات، وهادوك زوج درتهم السوفلي العملاق. صاي المهم كيما راكم تشوفوا حليت العجينة نتاعي. بعد كي حكمت لهنا غرفيه، اللي عندها القطعة تقطع بها، واللي ما عندهاش دير غير كيما درت انايا غرفيه. ايا وبالخدمي وقطعي الدوائر نتاعك كيما راكم تشوفوا فيهم، لان هذا الزائد جمعته كيما هكا باش ما ينشفليش. وجبت الحشو اللي كنت شاركته معكم كيما قلت لكم، الدجاج اللي كان بايت باقي لي. ايا وزدت عليها لهنايا ال fromage râpé، وزدت لها تاني فرماج تاع المثلثات هذاك العادي. هيا ودرت لها تاني الراوس حبيباتي كيما راكم تشوفوا، زدت لها تاني شوية تاع jambon. المهم عطرت الحالة و ça y est. من بعد كي بديت نعمر في les chaussons تاعي كيما راكم تشوفوا، ندير يديا في الفرينة هكا ونبدا نطفر في هذيك العجينة هكا باش نضمن انه هذاك الفرماج اللي راني دايرته شغل ما يخرج، فهمتوا؟ هيا لهنا خياتي كيما راكم تشوفوا، اختكم منالا دورتها حبه سوفلي اختي توكل بها الجبارين. المهم قلت ما يسلكها غير هادو باش نبقى انا بالحبه صغيرة ومنا ومنا، وهنا هذه ما تسلكنيش. هيا المهم راكم عارفين des fois هكا نتقلقوا على ديك الحاجة و des fois نديروها نيشان. المهم نقولوا الحمد لله ça y est. كيما راكم تشوفوا حبيباتي، لهنايا بعد ما كملت هذوك les soufflés كنت دهنتهم بالصفار بيض وشوية تاع حليب، دهنتهم هكا من الفوق ورشيتهم بشوية تاع السانوج وحبه الحلاوه. تبغوا ديروا لهم الججلان ولا كيما بغيتو. ولا هنا الزينات نتاعي كيما راكم تشوفوا معايا، غسلت لهنا شوية تاع سلاطه، قطعت شوية تاع طماطيس، وهذيك الرابز اللي كان بقى لي من الحشو تاع الاخر تاع المملحات. ايا درت لها لهنايا انا شوية تاع المايونيز، ايا ودرتها هكا مع السلطة هكا، حطيتها غير في الجوانب. البنات انا ما كثرتش بزاف بحكم اني صايمه، وصراحة هذا الراوز غير انا تقريبا نقولوا انا اللي نبغي ناكله بزاف، انا وولادي، الزوج الكريم وعجوزتي شغل ما ياكلوش منه بزاف. كيما قلت لكم بحكم اني كنت صايمه سما ما نبغيش نكثر، لاخاطش عارفه روحي باللي ما ناكلش. mais finalement البنات والله العظيم زعما كينا ما كليتش كاع بزاف والله. المهم نقولوا الحمد لله و ça y est. هيا كيما راكم تشوفوا لهنا حطيت هذيك الطماطيس، حطيت الراوز. المهم الشي اللي كتبه ربي، زينت لهم هكا بشوية تاع المايونيز هكا من الفوق و ça y est. المهم حاجة خفيفة ناكلوها تاني مع الماكلة و ça y est. راكم عارفين السلاطه هكاك شغل تفتح الشهية. المهم هامنيك لهنا les soufflés نتاوعي بعد ما طابو جاو شابين منفخين، شنقول لكم يا البنات شهيتكم في الجنه. وزيد ثاني هاد les soufflés تاع الزربه، parce que انا كيما قلت لكم كنت رميت حشايه مع الصباح وكانت عندي خرجه مع الحشيه، خرجت سما كي جيت من الخرجه باش عادك درتهم البنات. اي هكاك جاو شابين ما شاء الله، شهيتكم في الجنة عميراتي كيما راكم تشوفوا. voilà شوفوا كيفاش يجوا دايرين، يجوا ما شاء الله ما شاء الله. وهذيك العجينة تجي خفيفة وشابه شابه يا البنات شابه. ولا هنا هذا هو كان فطوري حبيباتي، الاول يوم من شهر رجب. ان شاء الله ربي يتقبل منا يا رب العالمين ويتقبل منكم كامل، واللي في قلبها حاجة ربي يكملها لها بالخير ان شاء الله. هذا هو كان فيديونا لنهار اليوم، ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم ونال رضاكم. بقى نقول لكم تهلاو في روحكم، مع السلامه.